السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنحضر معكم الغدا ديالي، غنحضر معكم كغاطان في الفران والشرن مقلي هاد الطرق كيجا غزال، واحد السلطة ما بين الحلاوة وما بين الملوحه كتجي هي زوينة، بواحد الصلصه غزاله كتجي رائعة. وكنتمنى الفيديو يعجبكم. غنقطع معكم الكغاطه باش تشوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي. ها هو الشكل ديال الكغاطه كيفاش كيجي غزال تبارك الله. كيجي غزال هذاك البطاطا بالفرماج، كيجي واحد اللذة ديالو رائعة. والحوت تا هو ديالنا كيجي زوين، الشرب تا هو كنقلو على هذا الشكل كيجي غزال، ما كيشربش الزيت. كدير فيه كيتقلب 4 المعالق ديال الزيت وكيجي رائع. والسلطة ديالنا غتشوفوا منين ندوزو طريقه التحضير. ولا دابا نحضروا هاد الغديوه ونشارك معكم المقادير وشكرا. دابا غنحضروا المقادير. عندنا هنا الملحة، شوية تاع الملحة، قيس ديال الملحة، عندنا عصير ديال الحامض، 2 معالق ديال عصير ديال الحامض، عندنا شوية تاع الزيت، عندنا بغيت ندير هادي شوية ديال السوجه، انا حطيت على العطريه ديال الحوت 2 المعلقة. انا ما غاديش ندير فيه القزبر والثوم، غندير فيها قزبر حبوب. عندنا هنا معلقه ديال قزبر حبوب، ما عمرش بزاف. عندي شوية تاع البزار، غير رش ديال المعلقة ديال البزار. دابا نخلط الخلط مزيان. مع الشرن الصغير ما حيدش القشرة ديال الغسلت غير مزيان ورقدتو مزيان في الحامض صافي. دابا نضيفو هنا غنشرب مزيان بحال هكا، نشرب مزيان ونخليه يترقد. دابا غادي نرقدو وغندوز معكم، غندير معكم واحد الكغاطه ديال البطاطا. دابا الكغاطه غنبدا معكم الطريقة. عندنا البيض، بسم الله، غنضيف شوية تاع الملحة، تاع الملحة، عطيتها فيها الملحة درتهاش القياس، لصقتها في الملحة. البطاطا انا كنشدها كنقيها وكنقطعها بحال هكايا وكنسلقها بشوية تاع الملحة. عندكم ورق سيدنا موسى ديروا معاها، انا ما درتهمش. غناخذ شوية تاع الفرماج، شوية ديال الابزار، دابا غنطرب الخليط مزيان. دابا غنضيف عليه الخليط ديال البطاطا، واخا باقي سخون شوية سلقتوني باقا شاده شوية الصهد. دابا خلطت الخليط مزيان، اش معرف ولا شي. بغيت نسند الخليط ديال البطاطا والبيض هاد الطريقة مزيان. غنضيف واحد المعلقة ديال الزبدة، غنضيف معلقه ديال الزبدة. مع بطاطا دافيه باقا فيها شوية غتذوب علينا. غندهنو المول ديالنا وغنضيفو فيه بطاطا. غنخلطو الخليط مزيان باش تدخل البطاطا مع البيض والزبده. درنا المقادير مزيان. دابا نضيفو في المول. دابا غنضيف في المول. بسم الله. غنقدو دابا في المول تاعي مزيان. هاد الكاطو كيجي غزال، كيحماقو عليه الدراري، كيحماقو عليه حتى الكبار، كيجي زوين تبارك الله. دابا غندير شوية تاع الفرماج. هاد الفرماج كيعطي واحد البنه غزاله. وكيعطي واحد التعليقه رائعة. دابا غنضيفو دابا الفران. غنضيف معكم واحد السلطة. عندي هنا الخيار، حكيت الخيار، واحد الخيار حكيتها، وغادي نحك خيزو والبسباس والتفاح والخس نقطعوهم والطماطم نقطعهم. دابا غنضيف الخيار هنايا. وغندير معكم واحد لاصوص كتجي غزاله. بعد ما قطعت البسباس كنضيفوه هنايا هو التفاح. انت كيزين على الذوق ديال كل واحد كيفاش كيحطها ديالو. العين كتاكل قبل الكاس، كنت كيقول كياكل العين كتاكل شي حاجة كتعجبك كتشهاي داكشي تاكليه. وكنتمنى يعجبكم هاد الفيديو ديالي. كان معكم داكشي بسيط ديالنا صافي. دابا غندير في الثلاجة حتى بين نقدمو، ولا غندير la sauce معاكم. غنقاد معاكم دابا la sauce اللي بغيت ندير الشلاضه. عندي هنا واحد الشمعة ديال الياغورت، شمعة كبار. عندي عصا ديال الحامض، جوج معالق ديال عصا الحامضه، وجوج معالق ديال الزيت البلدية. عندنا شوية الملحة، يعني واحد شوية تاع الابزار شوية، عندي واحد شوية تاع المعدنوس مقطع رقيق، قطعته رقيق. الا عندكم مجفف احسن كاع، اذا كان مجفف احسن. نخلطها مزيان ونخلوها تبقى نقدمو. غنزيد واحد المعلقة، 3 معالق ديال الزيت، غنحركوها مزيان وغنخلوها حتى نقدمو السلطة ديالنا وغادي نضيفوها ليها. بعد ما طاب معنا البطاطا دابا غنقلي الحوت. بسم الله. غندير معاه واحد شوية تاع الزعتر من هاد الدقيق ديال الحوت، غندير معاه شوية تاع العطريه ديال الحوت حتى هو. نخلط بحال هكا التخليطه كنتمنى الفيديو ديالي يعجبوكم. الا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش من like والتعليق وال partage مع الاهل والاصدقاء، وكنتمنى وتبارك الله عليكم اخواتي اخواتاتي، ومرحبا الناس كاع اللي تبقى عندي جديد، مرحبا بكم، والناس قدام ما داركم مرحبا. هاد العطريه هاد بحال كتطحن ملي كدير فيه هاد العطريه كتنكي كتجي بنين الحوت ديالها تبارك الله. وتبارك الله كنضيف معكم داكشي كندير، كل واحد تبارك الله خيرو في دارو. تسمح لي الشمال اللي كتكتب تسمح لينا. غنبدا نشرب مزيان بحال نديرو الحوت في الدقيق مزيان وغادي نرجع معاكم. هاي الطريقة اللي كنديرها انا للحوت، دابا كيجي بحال الخبزة وما كياخذش الزيت بزاف. بسم الله. ندير معاكم كيجي تبارك الله وما كاينش داك 3 معالق ديال الزيت ولا 4 بارك. دابا خويا الزيت دابا هكايا غادي نردو دابا التقله، غادي ناكل. ما دابا طبنا على هذا الشكل هذا هكا كيجي غزال تبارك الله محمر وما كيخصش الزيت بزاف. 4 معالق ديال الزيت ولا 3 ديرها في المقله دغيا كيطيب كيجي على هذا الشكل. وواش دابا كنزيدها بالمطيشه هكايا. عندنا الكاكي غنبقى حتى هيايا الكاكيه على وقتو كيكون رخيص وقيته نقطع بحال هكايا. هاد لاص مالحة وحلوه. انا غندير واحد المعلقة واحد شوية ديال لاصوص ديال الصوجه، هاد واحد معلقه صغيرة تقريبا ديال الصوجه. غنخلط لاصوص ديال بحال هكايا، غندير على هاد لاصوص مع ملح وحلو كتجي زوين. عندي الصابون ديال الباني هو اللي كان عندي، عندكم يا غير تمسوس ديرو. وهاد لاصوص كنحط شي حاجة الا بغات اللي بغات شي حاجة كيزيد. غنزيد واحد شوية تاع المعدنوس، هكايا كنعطي شوية تاع الخضر ديالنا مع الخضر ديال الطبق ديالنا. شويه تاع الخليط على شويه الدقيق. هو الشكل ديال القاطن ديالنا كيفاش كيجي هاد الشكل، كيجي غزال تبارك الله. هو الشكل ديال كيفاش كيجي. دابا نقدم معكم شي سميتو بالطون، دابا كيجيو بكاشة، كيجي غزال، الدراري كيموتو عليه ديالنا، كيجي زوين. الشرب تا هو كنقلو على هاد الشكل، كيجي غزال ما كيشربش الزيت. كدير فيه كيتقلب 4 معالق ديال الزيت وكيجي رائع.